فلسطين وانصر عبادك المجاهدين. اللهم انصر عبادك المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر عبادك المجاهدين في غزة. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كشمير وفي كل مكان فيه يرفع اسم الله. اللهم سدد رميهم. اللهم فل عدوهم. اللهم يا كريم انصر آل غزة على من عاداهم. اللهم انتقم أمريكا التي تبع العدوان، وانتقم من بريطانيا وفرنسا وألمانيا الذين يشجعون العدوان. اللهم افضحهم أكثر، فهؤلاء طغوا وبغوا بعد أن تظاهروا بحقوق الإنسان والمثليين وحقوق الكلاب، والبشر في غزة بلا حقوق يقتلون ليل نهار. فيا الله وأنت القائل: حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنعجل بالنصر يا الله. ولقد استيأس أهل غزة فعجل بالنصر إنه عبادك يقتلون يا الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله.